بغينا لا مونديال لا حتى شي حاجه مونديال تلغى، ما بغيناش. الصحه والتعليم. ماشي على ود المونديال يهدموا الديور، يهدموا الديور ويخليو الناس بلا سكن بلا حتى شي حاجه ويخليهم يعيشوا البطاله. سقف واحد كان عايشين فيه شويه غادي يهدموا ليه على ود المونديال باش هما يبقاو برا، باش يجيو الاجانب يشوفوا يعجبهم الحال زعما بانه راه دوله، زعما راه حنايا نقيين وزعما راه عندنا عمارات. حنا ما بغيناش هادشي، المونديال يتلغى، هادو هما المطالب ديالنا، المونديال يتلغى، ما بغيناش حنا المونديال. حنا درنا هاد المظاهرات باش نهضروا على حقنا في الصحه والتعليم، ونهضروا على هاد الشباب اللي ضايعين في هاد البلاد واللي تيخليونا نمشيو نهاجروا، ونص هاد الشباب كل عام كيضيع 1000 2000 بزاف، البحر كيدي حشومه، هادشي راه بزاف. انا جدي ديناه للسبيطار ما كنلقينا حتى شي طبيب، الغد ليه تيموت، مشينا ثلاثه الكلينيكات، حتى من الكلينيكات ما كاينينش الطباء. حنا تنبكيو تنشوفوا في بانا كيموت، الشعب كامل كيعيش هذا الشيء باش تعرفوا. حنا كنطالبوا بالحق ديالنا في الدوله، الصحه والتعليم فرش. حنا اش بغينا بهاد التيرانات اللي غير كيلهيونا بهاد الفراشات الشيخات اللي كيجيبوا لينا كل نهار بزاف.